السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم جميعا؟ تابعوا معي الفيديو للنهاية لحتى تعرفوا كيف يقوم المنجمون بالتنجيم عن أبراجكم. ممكن بنهاية الفيديو تستطيعوا أن تنجموا عن أبراجكم بأنفسكم. يلا نبلش. في البداية وقبل أن نعرف كيف نقرأ الأبراج يجب أن نعرف ما هي الأبراج. الأبراج باختصار هي عبارة عن تقسيمات دائرة البروج أو مسار الشمس ب12 قسم سماوي، والأبراج هذه بالترتيب: الحمل، الثور، الجوزاء، السرطان، الأسد والعذراء، الميزان، العقرب والقوس، والجدي والدلو والحوت. هذه هي 12 برجا بالترتيب. الآن كيف نعرف من برج من؟ باختصار حسب تاريخ الميلاد، فهناك جدول بإمكانكم أن تعرفوا من خلاله حسب تاريخ ميلاد شخص ما إلى أي برج ينتمي. ولكن قبل أن نبدأ بمعرفة كيفية قراءة الأبراج، خلينا أحكي لكم من أين جاءت الأبراج. الأبراج المعروفة حالياً اللي هي متداولة في الوطن العربي وفي أوروبا هي نفسها من نوع الأبراج جاءت أصلها من بابل، ولكن هناك أبراج في شرق آسيا مثل الصين وكوريا واليابان لها نوع آخر ودراسة أخرى وطريقة أخرى لمعرفتها. والآن وصلنا لأهم نقطة في هذا الفيديو، وهي كيفية معرفة الأبراج كما يعرفها المنجمون المحترفون. وبكل بساطة يمكنك أي شخص منا أن يقوم الآن بالتنجيم عن أي برج كما يقوم به المحترفون، بل بأكثر احترافية، وذلك عن طريق بارنم إيفكت أو أسلوب بارنم أو أسلوب فورر. فبارنم إيفكت هو عبارة عن تأثير نفسي، وهي حالة نفسية عند الناس عندما يظنون بأن وصفهم يقوم شخص بوصفهم بكلام معين، فإن هذا الكلام مخصص فقط لهم عن غيرهم من الناس، مع أنه في الواقع هذا الكلام محشو وعام وغامض جدا وينطبق على أي شخص فينا. هذا هو بارنم إيفكت، وهذا ما يستخدمونه في الدعايات وما يستخدمونه في علم التنجيم. إذن الطريق إلى التنجيم ومعرفة قراءة الأبراج واضح جدا وسهل جدا وزائف جدا. ما عليك إلا أن تقول كلام عاما وشاملا وغامضا، وأنا أردت أن تكون أكثر احترافية. اجعل الكلام أكثر عمومية واجعله أكثر غموض. أما ما يقوله العلم الحديث عن علم التنجيم فهو من العلوم الزائفة، وفشلت الأبراج في نيل أي إثبات علمي، وثبت أن ما يمكن توقفه عبر الأبراج لا يتجاوز الصدفة. وليس هذا فقط، بل ثبت أيضا أن الاعتقاد بالتنجيم ضار للغاية. ففي عام 1966 في اليابان توقع أن تكون هذه السنة سنة سيئة للنساء، مما أدى إلى انخفاض 25% من الولادات وقتل 500,000 جنين، أي إجهاض 500,000 جنين. وأيضا ثبت أن الاعتقاد بالتنجيم والإيمان به يؤثر على العلاقات الشخصية للناس بشكل سلبي بسبب تخوفهم من عمل شيء ما أو قول شيء ما أو الخروج من البيت هذا اليوم أو ما إلى ذلك. وأيضا علم التنجيم هذا لا يمت للعلم بصلة، وهؤلاء المنجمون لا يعتمدون على أي أس علمية. فمثلا برج الشخص يتغير كل 18 سنة، والأبراج حاليا ليست 12 ولكن 13 برجا، وتواريخ الأبراج في بدايتها ونهايتها تختلف عما كانت عليه سابقا. فهؤلاء المنجمون لا يدلون أي اعتبار للأسس العلمية في قراءتهم لهذه الأبراج. إذن خلاصة الموضوع، العلم يقول لنا بأن الأبراج وتوقعاتها هي كاذبة وزائفة، وإن حدث أي توقع صحيح فهذا هو محض الصدفة فقط. أما النظرة الإسلامية عن علم التنجيم الزائف هذا فهي لا تختلف عن النظرة العلمية الحديثة له، بل تتفق معه ويعتبر من أكبر الجرائم في الإسلام. فقال العلماء: من صدق هذه الطوالع واعتقد أنها تضر وتنفع بدون إذن الله، أو أن غير الله يعلم الغيب، فهو كافر. ومن آمن بأنها ظنية، يعني إنه ممكن تزبط ممكن ما تزبط، ممكن صح مش أكيد، خلينا نجرب، ظنية، ولم يعتقد أنها تضر وتنفع، فهو مؤمن عاص ينقص ذلك من حسناته. وهناك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد برأ مما أنزل على محمد.
ومن أتاه غير مصدق له لم تقبل له صلاة 40 يوما أو 40 ليلة. فمثل ما أنتم شايفين كيف أن الإسلام يعتبر هذه جريمة كبيرة وعظيمة، لأنها استخفاف بعقول الناس واستعلاء على الله سبحانه وتعالى، وكيف يعتبرها العلم شيء غبي وسخيف واستخفاف أيضا بعقول الناس. إذا كنت من يحاول أن يقرأ الأبراج ويعرف ماذا يقول برج اليوم، إذا كنت لا تعرف بأنه حرام أو لا تعرف بأنه علم زائف وأنه أثبت أن هذا العلم يعني غير حقيقي ولا أساس علمي صحيح له، بل إنما هو صدفة وإنما هو تلاعب بالناس بنفسياتهم وبعقولهم. إذا كنت لا تعرف هاتين المعلومتان عن العلم وعن الإسلام وكنت تقرأ الأبراج فأنت معذور، يعني لأنك لا تعرف. لكن طالما أنك تعرف أو أصبحت تعرف ولا زلت تقرأ الأبراج فهذه مصيبة. فيعني أنت تضحي بدينك وتستخف بعقلك، تضحي بدينك لأنك تعلم كم هي جريمة أن تقرأ الأبراج وأن تؤمن بأن هناك من يعلم الغيب غير الله سبحانه وتعالى، فهذه جريمة بحق إسلامك. فقد تخرج من الإسلام وأنت لا تعلم، أو قد تخسر يعني من الصلوات الله أعلم كم وأنت لا تعلم، أو وأنت تعلم حتى. فلماذا تحيطون أنفسكم بهذه الدائرة، دائرة الإنسان العاصي فاقد دينه ودائرة الإنسان المستخف بعقله وبنفسه؟ أنا أتفهم طبيعة الفضول في النفس البشرية بمعرفة المستقبل وماذا سيحدث لها، أهو خير أو شر، وهذه توقعات، هذا يعني شيء طبيعي بأننا نتوق ونريد أن نعرف ماذا سيحصل لنا. لكن أن يكون لديك علم يقيني بأن هناك شخص يكذب علي ولا ما يقول ما هي إلا يعني ترهات وتفاهات وكذا، ولكني أختار رغم ذلك أختار أن أؤمن بها وأن أصدقه وأن أتبعها وأن أبني سعادة النفسية أو راحة النفسية اليومية أو بعض من قراراتي بناء على هذه الأكاذيب. فهذه قمة الغباء وقمة الرجعية وقمة التخلف. وللأسف ومع التقدم العلمي الكبير واتساع المعرفة الإسلامية والعلمية وسهولة وصولها إلى الناس، لا زال الناس يؤمنون بهذه الترهات والسفاهات والسخافات والاستخفاف بعقولهم، وهم يستخفون بعقول أنفسهم قبل أن يستخف العرافون والمنجمون بعقولهم. رسالتي للذين لا يزالون يقرؤون هذه الأبراج رغم معرفتهم بأنها حرام وبأنها شيء غير علمي وغير صحيح: لا تجعل مكانة نفسك بهذه المكانة الدونية، فالنظرة الإسلامية لك هي نظرة دونية والنظرة العلمية لك هي نظرة دونية. وأنت ماذا استفدت من هذه النظرة الدونية؟ سوى لا شيء، فعليا لا شيء، بل خسرت أشياء كثيرة. فإن مجتمعنا لن يتغير ولن يتقدم إلى الأفضل ولن يتحسن، بل أنت نفسك كشخص لن تتغير للأفضل إن يعني استمريت على قراءة هذه السخافات والإيمان بها أو الاعتقاد بها. رجاء أن توقفوا عن قراءة هذه السخافات التي لا يسعني أن أسميها أكثر من سخافات، احتراما لعقولكم أنتم، احتراما لذاتكم، لمكانتكم. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله تكون رسالتي وصلت، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معي واستفدتوا مني ولو شغلة بسيطة، وإن شاء الله تكونوا قررتوا إنكم تحاولوا تغيروا هاي العادة السيئة. حتى أشوفكم المرة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.